في العصور الأولى قبل التاريخ كانت الأدوات الأولى المصنوعة من الحجر أولى محاولات الإنسان في استعمال ذكائه للتخفيف عن جهده العضلي وتسريع عمله، ومع توالي السنوات طورت الأدوات لتصبح على شكل معدات وأجهزة وآلات مثل الناعورة المائية ووتر ويلز والطاحونة الهوائية. ساعدت هذه الأدوات بشكل أكبر على تقليل العبء العضلي الذي كان يبذله الإنسان في السابق. وفي عام 1830 اخترع العالم الاسكتلندي أندرو ميكلي آلة زراعية تزيل البذور من السيقان والقشور، سمت الآلة بآلة الدرس أو الدرس. أدى ذلك إلى احتجاج العمال والمزارعين بسبب التخلي عنهم واستبدالهم بالآلة. وفي النصف الأول من القرن العشرين تطورت هذه الأدوات أكثر مع دخول الحاسوب والتقنيات الحديثة، فأدى إلى ظهور عصر جديد سمي بعصر الأتمتة Automation. وهذا ما يأخذنا إلى طرح الأسئلة التالية: ما هي الأتمتة الأوتوميشن؟ وما أهميتها وتأثيراتها على الصعيد الفردي والاجتماعي والحكومي، وبالذات من الناحية الاقتصادية والاجتماعية؟ وهل مستقبل الأتمتة سوف يحل محل البشر؟ للإجابة على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. حوالي العام 1946 تم صياغة مصطلح الأتمتة لأول مرة الأوتوميشن على لسان المهندس D.S. هاردر في وصف الأجهزة التحكم الأوتوماتيكية المستخدمة كثيرا في مجال صناعة السيارات لشركة فورد موتورز، حيث تطورت تقنية الأتمتة من مجال أقدم منها بعدة سنوات وهي المكننة، المصطلح الذي استخدم في بدايات ظهور الثورة الصناعية، حيث تشير المكننة إلى استبدال القوى البشرية بقوة ميكانيكية من نوع ما. ومن الأمثلة على ذلك المحرك البخاري ستيم انجن الذي طوره العالم جيمس وات عن المحرك التجاري للعالم توماس نيوكومان. وبالتالي تعد الأتمتة هي الصورة الحديثة لعصر المكننة. طبعا الأتمتة معتمدة على الطاقة الكهربائية بشكل أكبر من المكننة المعتمدة على الميكانيك بشكل أكبر. ويمكن أن نعرف الأتمتة باختصار بأنها مجموعة من التقنيات التي تستبدل أو تقلل من التدخل البشري في العمليات، ذلك من خلال الأجهزة والإلكترونيات والحواسيب، والأمثلة متعددة على ذلك. فقط القي نظرة حواليك وستتفاجأ بأن معظم الأشياء التي تستخدمها بشكل يومي باتت مؤتمتة دون حتى أن تشعر بذلك، مثل كمبيوتر السيارة فهو الذي يفكر عنك ويقرر متى يستعمل علبة التروس المناسبة، أو غسالة الملابس فهي التي تقوم بجميع عمليات الغسل والتنشيف لساعات بدرجات حرارة معينة دون أي تدخل منك، بحيث تحولت الأتمتة إلى جزء أساسي في أسلوب حياتك وعملك. لذلك لا بد أن نوضح الأهمية التي يضيفها مجال الأتمتة على حياتك وحياة الجميع. أولاً، تساعد الأتمتة على تقليص أو منع الأخطاء التي تحدث في عمليات الإدخال اليدوي للبيانات، فالفرد دائماً ما يكون معرض للأخطاء مهما حاول أن يكون مركزاً ودقيقاً. ثانياً، تقلل الأتمتة من عبء العمل على الموظفين وتحسن من الإنتاجية، وذلك من خلال برامج تشغيل آلية، أي أن الشخص لم يعد مجبراً على قضاء وقت ثمين في عمليات مملة وروتينية ومضجرة، إنما انتقل إلى أدوار ومهام أكثر حيوية ومرونة وإبداع. ثالثاً، تساعد الأتمتة على خفض التكاليف الإنتاجية، وذلك بواسطة البرامج الذكية المؤتمتة، أي أن البرامج المؤتمتة بإمكانها العمل على مدار 24 ساعة 7 أيام بالأسبوع دون أن تتعب، فهي لا تنفذ مثل طاقة الإنسان، لذلك يمكنك إنجاز المزيد والمزيد بموارد أقل وبسرعة أكبر. رابعاً وأخيراً، تقدم الأتمتة صورة كاملة عن طريقة العمل، كونها تمنح الشفافية والمساءلة والوضوح، فالعمليات تعمل على قواعد محددة ودقيقة، لذا من السهل التأكد من سير العمل، وتتيح أيضاً إجراءات التدقيق على السجلات والبيانات، بالإضافة إلى أنها قادرة على تحليل هذه البيانات بسرعة فائقة، وتحصل من خلالها على التنبيهات أو التحذيرات التي تساعد على اتخاذ قرارات بدقة أعلى وبسرعة أكبر. وبالتالي أصبحت الاتصالات والتوثيقات والمراسلات وحفظ الملفات مؤتمتة بشكل كامل، فتبدو الشركات اليوم مختلفة تماماً عما كانت عليه في الماضي. وبالتالي معظم المؤسسات والشركات اليوم تعتمد على مجال الأتمتة، ومن الشركات العالمية الرائدة في مجال الأتمتة شركة سيمنز، شركة ألان برادلي، شركة شنايدر، شركة أومرون، وغيرهم العديد من الشركات. إلى حد هنا رأينا الأهمية التي تضيفها الأتمتة على حياتنا، ولكن هذا لا ينفي وجود أيضاً تحديات سوف نضطر إلى مواجهتها والتعامل معها
على سبيل المثال، الكثير من العمال والموظفين سوف يخسرون عملهم بسبب استعانة الشركات بالبرامج والتقنيات والروبوتات عوضا عنهم، أي مثل ما حدث تماما قبل قرن ونصف عندما تم استبدال العمال والمزارعين بالآلات الزراعية. إذن سؤال مهم هنا، هل ستحل برامج الأتمتة فعلا محل موظفين البشر؟ نعم، للأسف هناك احتمالية كبيرة جدا أن تحل التكنولوجيا محل الموظفين، ولكن فقط للوظائف التي تعتبر مهامها روتينية ومنتظمة ومتكررة، نظرا لأن البرامج المؤتمتة أصبحت أكثر كفاءة وفعالية في إنجازها، ولكن في المقابل ستخلق فرص أكثر للوظائف التي تحتاج إلى مستويات مهنية وتكنولوجية أعلى. ومع دخول الروبوتات والذكاء الصناعي بشكل كبير يمكن أن يسبب هذا إزاحة الموظفين عن وظائفهم بشكل أكبر، ولكن سوف أشرح عن هذا الموضوع بالتفصيل في حلقة منفصلة عن وظائف الروبوتات يمكنكم مشاهدتها والاطلاع على التفاصيل. إذن من التوقعات المستقبلية لمجال الأتمتة كما أعلنتها شركة غارتنر للأبحاث والاستشارات التكنولوجية أن حوالي 69% من الأعمال الروتينية التي يقوم بها المديرون حاليا ستكون مؤتمتة بالكامل بحلول عام 2024. وقالت أن سوق برمجيات الأتمتة في العالم وصل إلى ما يقارب 600 مليار دولار بحلول هذه السنة 2022، حيث تعتبر الحكومة الرقمية الأستونية نموذج عالمي لمجال الأتمتة، حيث قامت الحكومة الأستونية بأتمتة 90% تقريبا من خدماتها للمواطنين، وأصبح حوالي 95% من السكان يجوزون أعمالهم عبر الإنترنت، وهذا ما يسمى أيضا جزء من الحكومة الإلكترونية e-government، وسوف أشرح لكم عن الحكومة الإلكترونية أيضا في حلقة منفصلة إن شاء الله. في الخاتمة، إن عملية الأتمتة في كثير من أمور حياتنا مقبولة، وبل نسعى إليها وندفع أموال مقابلها، مثل البيت الذكي والسيارة الذكية والأدوات الأخرى المؤتمتة التي نستخدمها في حياتنا. ولكن الحالة الجدلية أنه بازدياد الأتمتة وخاصة في الوظائف هناك خوف في الدول النامية وأحيانا في الدول المتقدمة بأن الآلة سوف تقوم بجميع وظائف الإنسان ويستغنى عن الكثير من الوظائف بالنسبة للإنسان، ولكن الحقيقة غير ذلك، لأن حالة الأتمتة مستمرة وسوف تتطور مع الوقت، لأنه كلما ارتفعت الأتمتة في الإنتاج الصناعي والاستخدام الشخصي وعلى مستوى المؤسسات تزداد سرعة وكفاءة الإنتاج والخدمات، وأيضا بشكل مهم جدا تقل الكلف. إذن هي حاجة اقتصادية مهمة لا يمكن تجاهلها، فلا يمكن لدولة لا تستخدم الأتمتة أن تنجو اقتصاديا في ظل المنافسة الشديدة بين الدول التي تستخدم الأتمتة. إذن هي معادلة على المستوى الفردي والمؤسسات والدول، لذلك يجب توعية المجتمع بأهمية الأتمتة وتدريسها بمراحل مبكرة في المدارس والكليات، وبالتالي يصبح الإنسان هو المشرف على عمليات الأتمتة وعلى الآلة، ولا يفقد وظيفته أمام المنافسة العالمية الشرسة، لأنه للأسف من يتأخر في التقنية يفقد المنافسة من حيث الكلفة والنوعية، ومن يفقد هذين الأمرين يفقد الاقتصاد. وعند انهيار الحالة الاقتصادية على مستوى الدولة والمؤسسات تنخفض فيها جودة حياة الإنسان، وأيضا يفقد الآلاف والملايين وظائفهم. لذلك إما أن تسير مع حركة التاريخ والتطور، وإما هناك من سيفعلها ويسبق. وإذا كان لديكم أي تعليقات أو اقتراحات يرجى مشاركتها ليستفيد الجميع. السلام عليكم.